الحاجة اللي انت كشخص تخليك ترتاح نفسانيا هكا؟ كي نحوس، كي نسافر، كي ناكل ماكله باهيه، كي نلبس كيما انا نحب، بالطبيعة هذاك الكل يخليني مرتاحة نفسانيا. اكثر مرة حسيت فيها روحك مرتاحة على الاخر؟ اكثر مرة حاسه روحي مازلت ما وصلتش للي نحب عليه، كان على نوصل اللي نحب عليه. ما وصلتش حتى ل 50% اللي تحب عليه؟ bien sûr، اي وصلت ل 50% وكان نكمل 50% الاخر باش نزيد نرتاح اكثر نفسانيا. اما راهو بالنسبة للراحة النفسية ما تجي كان بالراحة الماديه. معناتها انت ترتاح ماديا باش ترتاح نفسيا؟ منيك انا بالذات، صدقني الناس الكل، اذا كان انت تبدا ماك مرتاحة ماديا ماك تكون مرتاحة نفسانيا في دارك، مع صغارك، في لبستك، راضي على روحك، تحس روحك ça va pas. بالحق راه والله بالطبيعة كي يبدا الانسان عنده فلوس ومتفرهد ويلبس كيما يحب وياكل كيما يحب ويحوس وين يحب، هذوما الكل بالفلوس كي هو يعمل.